بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك. ما أجمل الصوت هذا. ما شاء الله ما شاء الله بارك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قل هو الله أحد. ما شاء الله ما شاء الله. الله بارك الله في عمرك وفي حسنك وفي جمالك. أحسنت يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله جميل يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك. ما أجمل الصوت هذا. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. ووضعنا عنك وزرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قل هو الله أحد. ما شاء الله ما شاء الله. الله بارك الله في عمرك وفي حسنك وفي جمالك. أحسنت يا شيخ. الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله